الرجرة ودان سدرا الرحيل من الدنيا إلى الدنيا ودان سا الدنيا الرا ودان سكا أمة غينيا خربين كبتشو إسان دورك تكالف سات الرابكته غر أردينا ما بكته أردينا ما إرى إلا غر أردي سات ديبسن ودان سا أمة غينيا خن ودان سا الدنيا الرا غر الدنيا بكتشو أوروبا الرا غر إثيوبيا بكتشو أوروميا الرا لفو مساور قويتو تنرا غر لفنا ما بكتشو را سببا ماليتين سببا جيريني إسا جيريني قددوتهن سببا عادتي جرائن جيجيرتين سببا رب ليسغي المانكي جرائن جيجيرتين سببا قرتي قبر ما ديفاتين نمني خيني لفايسات الرقديسي لفايسات الرابقته قر عردي رما أجديس تاوم سدوركن أجرا قر عرديسا ديبسن نمني خيني بكخنت وبليين هرات بحران الراته نمني خيني هرات بحراته نمي ولكا غنت يا رب جهنونجي يا رب جهنونجي ودان سدرا خنا وبليين ودان سلمدا الرحيل من الدنيا إلى الآخرة ودان ساد الدنيا الرا دوان قرا آخرة ودانني ودان سلمان كانك أبنيتي إن شاء الله الرا وادك الشوالي اللال خنان درت دوبا نما خينيا خنقرتي بيجيسات الرابقات خربين قتاي دورك خنافين تكشو قلبي ساتين تكشو ولا نشو برباد خاص جرو في خلال جرو خن سقلي خن دقو هنداف دبوب بليين من بلادك إلى بلاد آخر بيتيت الراجر بيجنما سببا جرين قد دوتهن سببا جرون تجرو شمبرون الراتاتين قرب بيجنما ديبو من سبب الديك سببا ركناتين سببا چنكيتين عباد الله لا فرق حياتهم من حياة الطير جرين ثاني برجرو شمبروتين قرقر باستو جرو شمبروتين باستو ما نفتكر فانكبن من لساني فيا إخوة الإيمان خرجوا من بلادهم أمتني غينيا أبلينا آخر أرضي الدنيا تنرجرتو أوروبا أمريكا إيشيا أفريقيا بكنا من غينيا جرتو بر مال تكرن ما غينيا فجازه ركنا بربليا مال تكرن ما غينيا فجازه قبر مرة ترتي بربليا فيا إخوة الإيمان كيف كنتم يا أمة الأمانة يا أمة نجيا مال تغنيس مده عباد الله حبستم أمني خينيني كبمه خرجتم عن البيوت كبين يساني من يساني الرابا فمن حبستم عن مالكم بظلم كبين يسا بيسر لك سيساني المانساني جدي ساني إني من حدا براغلا بربليين نما ميكا وبليين كين يرى دائما أفعال بين خمر حدا وجغلي دائما بيلتجلا جفت لا إله إلا الله عبدانكم ريان يا أبليان كي يا ورجرون ثاني جروش بالروتاته كامني خيسان كلات ليس لكم ثياب كبين كبدا أبشروا سبيانكم جائع المان ثاني بيلة ليس عندكم طعام يعني سام برنجرو عباد الله هذه الدنيا الدنيا كذلك الدنيا قد قالونتن أكلوا ما دبايزين الفرح والحزان مختلط قد ترتك قمتشو قبدي ترتك قد قبدي لا إله إلا الله يا مسكين يا مسكين يا مسكين لا تحزن والله معكم ربي سني وجنجران الرايادنا ثم ونحن معكم ندل لمن تاسي وججره ندل لمن تبقى جروسي وججره نقوم ستوري نقوم سنة بيلوي تني بيلوينا نحن معكم نحن الأنصار وأنتم المهاجر إذن يوني في مهاجرة نتيسني في أنصار عباد الله ونحن معكم بلادنا بلادكم نافق مدى بيتي دنيا نغيسي بيتي دنيا بيتيسن ومالنا ومالكم كبين خيسن عرادكم عرادنا ناموس نغيسن ناموس خين نام يناموس نغيسن شبه خيناس شبه عباد الله فإن جاءكم العطش إساني يديبوتن نتيز ديبون أبليين ونحن معكم إن جاءكم الجوع ونحن معكم يبيلوين نتبس نبيلوين إن جاءكم الموت ونحن معكم ونحن معكم يدوتيز ندفته نتيز دفته فيا إخوة الإيمان يا أبليين كي إسان كان ربي تردك جرو إساني جرو شمبرور ربنا هاباس أبليين كي يورار دين ما إياني أجرا هرات خلونا تهن هراتنا أجاتان إسان سن اللي ربي جنة ولنها كب
لمي جرينيسا لمي هرنسا بكتاتة ترى ذكر بلا فرحا قبسيس عباد الله يا جبروت الربي تذكر رحيلك من الدنيا تنرى غدانو من حياة الدنيا أبلي صغير مالين برحيل إخوانك المهاجر غدان صوب بلي صغير تكورمي الرابكت تكورمي البكت إسغنا يا ددو تك بجرا بكت تك جربيا بكت غدان سغنا سنا يا ددو أبلي صغير عباد الله إنهم تركوا بيوتا ومالا وأولاد من لكسن كابين لكسن المال لكسن هذا من لكسن براس قلا أكذب ولا باب ساجر جرينيسا يا ربي وللنافدي ورحيل من الدنيا إلى الدنيا غدان سكناغون غدان سع الدنيا راغرا الدنيا غدانا قد يعذروا الأحباب كن يوبلي سغي يدب غدان سكناغون نويا داو أمتا خينيا خنا خيسا اللي رب واباسو قروا من خينيا غدان سلام مدته والنسي قد يسيزو غدان سلامة غدان ستوقفا غدان سا الدنيا غرا الدنيا ودم غدانوتي غدان سلام مفاتن فيزا نياتا غدان سلام مفامالي والرحيل إلى الآخرة غدان سا آخرات